عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوة الكرام. غنشوفو إن شاء الله في هاد سلسلة دروس لا بروغراماسيون دو زوتومات في البروغرام الاندستريال. غنهضرو على la traduction du graph 7 en ladder par la méthode 7 et Z. Donc on va voir une introduction. Malheureusement, ce ne sont pas tous les automates qui se programment en graph 7 directement, mais généralement ils peuvent être programmés en diagramme échelle ou bien en échelle ou ladder. Il faut donc pouvoir transformer le graph 7, qui est la meilleure approche qui existe pour traiter les systèmes séquentiels, en diagramme, en échelle, qui est le langage le plus utilisé par les automates programmables industriels. Donc, il y a des automates programmables industriels qui ne prennent pas en charge la programmation au langage graph 7. Et parfois, on trouve des systèmes automatisés qui nécessitent la programmation en langage ou bien adapté en langage de programmation séquentielle بحال الجراف 7 مثلا. دونك الى عندنا سيستم سيكونسيال او بيان سيستم اوتوماتيزي كيحتاج لا بروغراماسيون اون مود سيكونسيال، وعندنا اوتومات ما كتبروغراماش بواحد اللونغاج اللي هو لونغاج جراف 7 دونك وغالبا كتبروغراما باللادر. دونك كيفاش نقدر واحد الاوتومات نتحكموا بها في واحد لو سيستيم اوتوماتيزي اللي ما كيتبروغراماش بالجراف 7، مع العلم ان داك السيستيم اوتوماتيزي خاصو وباش نسهلوا العمليه ديال البروغراماسيون ديالو خاصنا نستعملوا لونغاج سيكونسيال بحال لونغاج جراف 7. دونك العمليه باش اننا ندوزو من الجراف 7 نشارجيو في هذيك في واحد الاوتومات اللي غتكوموندي داك الفونكسيونمون داك السيستيم اوتوماتيزي. دونك العمليه هي كنديروا التراديكسيون، كنشدوا داك لو سيستيم اوتوماتيزي وكنديروا لا كونسيبسيون ديال ان بروغرام اللي كيكون ادابتي مع داك لو سيستيم اوتوماتيزي، وكنديروا ليه في ورقه واحد لا تراديكسيون. وكنستعملوا كاين دي ميثود، راه كاينين شحال من ميثود ديال لا تراديكسيون. دونك كاين بار لي زيكواسيون وكاين هاد لا ميثود ديال سيت روزيت. دونك كنديروا حنا البروغرام في واحد الورقه وكنمشيو كنديروا ليه تراديكسيون، كنرجعوه او بيان كنرجعوه سو فورم دي زيكواسيون، ومن لي زيكواسيون كنقدروا ندوزو لواحد بروغرام اون لادر. عاد ديك الساعات كنمشيو كنشارجيو في الاوتومات بروغرام الاندستريال، وبهذا الشكل كنلقاو بان الاوتومات ديك الساعه كتقدر واخا انها هي ما فيهاش الجراف 7 ولكن داك البروغرام اللي كنديرو فيها كيكون كيدير الخدمه ديال لونغاج جراف 7. دونك بيان سور هادشي كيدار بلا تراديكسيون من الجراف 7 للهضره. دونك نشوفوا لا تراديكسيون ولا لي زيليمون دو باز pour traduire un programme graph 7 en ladder. Donc généralement la traduction des graph 7 en ladder pour des automatismes commandés par API définis par les étapes suivantes. Donc les étapes باش اننا ندوزو من الجراف 7 للهضر. دونك في الاول كنديروا لا ميزون ليكواسيون دو ترانزيسيون ايتاب اي اكسيون، من بعد كنديروا التراديكسيون ديال الجراف 7 اون لادر، يعني كنديروا ترانسكريبسيون ديال دوك لي زيكواسيون كنرجعوهم سو فورم دان دياغرام اون ايشيل. دونك واحد بروغرام لادر. من بعد كنعطيو واحد لادريساج ديال لي زونتري سورتي. دونك راه لي زونتري سورتي كنعطيهم ادريس فيزيك، وبالنسبه لي زيتاب مع لي ترانزيسيون كنعطيهم ادريس ميموار. في لوكا ديال لي زادريس انترن كنلقاو par exemple في le code CMS M0.0 ou bien en général MX.Y. X signifie parfois X il prend la valeur de 0 à 1023. في le cas ملي كتكون عندنا واحد لا ميموار فيها 1000 ولا ميموار ديال 1 كيلو بيت، دونك راه X كيتغير ما بين 0 و 1023 و Y كيتغير ما بين 0 و 7. Y في لادريساج حدو 7 في لوكا ديال CMS، دونك ما كيفوش 7، يعني لا ميموار كتكون الاوكتي فيها كيكون فيه من 0 حتى 7. بالنسبه لا ميزون ليكواسيون دي ترانزيسيون ايتاب اي اكسيون، دونك غنبداو بلا ميزون ليكواسيون ديال لي ترانزيسيون هو الاول. دونك بالنسبه لي ترانزيسيون، بالنسبه لاكتيفاسيون ديال لي ترانزيسيون، دونك il dépend de l'activation des étapes immédiatement précédentes et la validation de la condition de réceptivité ou bien la condition logique ديال la réceptivité. دابا باش نخدموا واحد الترانزيسيون خاص بعدا ضروري تخدم ليطاب اللي كاينه قبل اولا لي زيتاب الا كانوا بزاف ديال لي زيتاب، وخاص الكونديسيون ديال ريسيبتيفيتي تحقق، داك الشرط ديالها يولي محقق، عاد تقدر نخدموا الترانزيسيون. داكور هذا في لوكا جينيرال تي ار اي ايكال اكس اي موان زان اي كونديسيون دو ريسيبتيفيتي. دونك هنا ناخذ واحد ليكزامبل، ها هو اكزامبل. عندي مثلا جوج ديال الترانزيسيون تي ار 1 و تي ار 2، وقلنا تي ار 1 كتساوي لي زيتاب ايميدياتمون بريسيدون، يعني الا كانوا عندنا بزاف ديال لي زيتاب مثلا في لوكا باش كتكون عندنا كونفرجونس او دونك ما كتكونش ايتاب وحده، كيكونوا بزاف ديال لي زيتاب. دونك هاد تي ار اي باش تفاليدا دونك خاص تكون هاد لي زيتاب اكتيف. في هاد لوكا عندي اكس 1 هي اللي كاينه قبل من تي ار 1، دونك ها هي اكس 1.
وخاصني نفاليدي هاد الريسبتيفيتي ا، عادي يمكن ديك الساعه تخدم ليا الترانزيسيون. بالنسبه لتي ار 2، بالنسبه لتي ار 2 كتساوي اكس 2 فوق اي بي. دونك هاد تي ار 2 يعني هاد ترانزيسيون 2 باش تخدم خاص بعدا هاد ليطاب اللي كاينه قبل منها تكون خدامه، وخاصنا نخدمو حتى هو نخدمو مع هاد الفاريابل بي. داكوغ، دونك العمليه سهله بالنسبه لي ترانزيسيون. لي زيتاب اللي فيهم العمليه واحد شويه ماشي كومبليكي، ولكن كتحتاج واحد شويه تركيز. بالنسبه لي زيتاب ou bien l'activation des étapes, elle dépend de l'activation des transitions immédiatement précédentes, et pour la désactivation de l'étape, donc elle est désactivée par les transitions immédiatement suivantes. دونك بالنسبه لليطاب كتخدم بالترانزيسيون اللي كاينه قبل منها وكتطفى بالترانزيسيون اللي كاينه من بعدها، وكنعتبروا هاد لاكتيفاسيون ديال ليطاب بحال الشيما د كوموند ديال ديماراج ديريكت. داكور، دونك في الشيما د كوموند ديال ديماراج ديريكت كنلقاو عندنا البوطون مارش، وكاين عندنا البوطون اري. البوطون مارش كيكون اوفر، والبوطون اري بيان سور كيكون فيرمي، وعندنا لو كونتاكت دو مانتيان. مثلا الا وركنا على البوطون مارش غتكون اكسيتا لا بوبين، غيتشد هاد لو كونتاكت دو مانتيان، ولا ليمونطاسيون غدوز اترافير هاد الكونتاكت فيرمي والكونتاكت دو مانتيان، وكتمشي كتاكتيفي لا بوبين ديال الكونتاكتور. ملي كنورك على البوطون اري، ملي كنورك على البوطون اري كتقطع هاد ليمونطاسيون اللي ديزا لا بوبين ديال الكونتاكتور، دونك كديزاكتيفا هاد لا بوبين. وقلنا المارش كيكون اوفر والاري كيكون فيرمي. نهضروا على اكزومبل دابا او بيان لوكا جينيرال. دونك ليكواسيون داكتيفاسيون اي ديزاكتيفاسيون دو ليتاب، دونك كتكتب بهذا الشكل. ايتاب اكس يعني ايتاب اكس 1 ou bien x2 3 et ainsi de suite ايكال لا كونديسيون داكتيفاسيون، يعني كتساوي الشرط باش كتخدم، وقلنا لاكتيفاسيون راه هو المارش زائد لا كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون. كما كنعرفوا لاكتيفاسيون راه اوفر والديزاكتيفاسيون راه فيرمي، حيت قلنا المارش اوفر والفيرمي والبوطون اري راه فيرمي. داكور، و دونك الكونتاكت مانتي راه هو هذا ايتاب اكس، حيت الا رجعنا هاد الشيما، هاد الشيما الكتريك en équation. Donc عندنا هاد لي دو كونتاكت سون اون سيري، دونك ولا فونكسيون لوجيك اي، دونك الا كانوا اون سيري دونك كتجمعهم لا فونكسيون لوجيك اي، ولا كانوا اون باراليل دونك كتجمعهم لا فونكسيون لوجيك او. يعني كونديسيون دو ديزاكتيفاسيون اي اوتون مانتيان زائد او بيان او كونديسيون داكتيفاسيون ايكال ا ليتاب اكس. دونك لا ميم شوز اللي عندنا في ليكواسيون. دونك ايتاب اكس ايكال ا كونديسيون داكتيفاسيون زائد كونديسيون ديزاكتيفاسيون بار، يعني البار اي ايتاب اكس. نشوفو اكزومبل. دونك عندنا دابا هاد ليتاب 1 ou bien ليتاب اكس 1 كتساوي، هاد ليتاب اكس 1 كتساوي تي ار 1. دونك يعني قلنا ليتاب كتخدم ديما ديما عقل عليها مزيان، ليتاب كتخدم بالترانزيسيون اللي قبل منها كتعتبر هي المارش، والاري هي الترانزيسيون اللي موراها. دونك هادي غتكون اوفر، وهادي غتكون بحال الكونتاكت نورمالمون فيرمي، يعني هادي غتكون تي ار 1 وهادي تي ار 2 بار. دونك اكس 1 كتساوي تي ار 1 يعني هو المارش، ها هو تي ار 1 زائد اكس 1 اللي هو الكونتاكت دو مانتيان ديال هاد لابوبين باش تبقى خدامه، حيت فاش كتخدم ليطاب راه كتبقى خدامه بيان سور، يعني كتبقى اكتيف. دونك هاد اللي كيشد لاكتيفاسيون هو الكونتاكت دو مانتيان اي تي ار 2 بار. والتي ار 2 بار هو الكونتاكت قلنا ديال لاري، هو لاري ديال هاد ليطاب. بالنسبه ليطاب نيميرو 2 لا ميم شوز. دونك اكس 2 ايكال تي ار 2 زائد اكس 2 اي تي ار 3 بار. دونك لا ميم شوز قلنا تي ار 2 هو المارش، والتي ار 3 بار هو لاري، و اكس 2 هو الكونتاكت ديال المانتيان ديال هاد ليطاب. دونك ندوز دابا لي زاكسيون. دونك بالنسبه لاكسيون راه لاكسيون est en ordre vers la partie opérative. L'activation de cette action dépend de l'activation de l'étape associée et la condition de l'action. دونك بالنسبه لاكسيون عندها علاقه كتخدم، عندها علاقه بليطاب، الا خدمت ليطاب كتخدم، وعندها علاقه حتى بلا كونديسيون اللي كتكون معاها، الا كان معاها شي شرط. يعني خصك تكون ليطاب خدامه ويكون الشرط عاد تخدم هذيك لاكسيون. مثلا بالنسبه لك ام ان، دونك بالنسبه لك ام ان اللي هي اكسيون عندها علاقه بليطاب نيميرو 1، وكما كتشوفوا عندنا كام ام معاوده في جوج ديال لي زيتاب. دونك كتخدم كام ام مع ليطاب الاولى، وكام ام كتخدم مع ليطاب الثانيه. يعني اش كنقولوا في ليكواسيون ديال كام اش كتساوي اكس 1 زائد اكس 2. يعني الا كان الكرافسات في ليطاب 1 راه كتخدم كام 1، الا كان الكرافسات في ليطاب نيميرو 2 دونك راه كتخدم كام 1. دونك في لي دو كا راه كتخدم كام 1
هاد لاكسيون كاينه مع ليطاب 1 و 2. بالنسبه ل ام 2 كتساوي اكس 1 فوا او بيان اكس 1 اي او. دونك ام 2 هي هذه كما تشوف فيها واحد الشرط هنا، يعني باش نخدم هاد ام 2 خاص تكون ليطاب الاولى وخاص يكون هاد الشرط. دونك اكس 1 اي او، دونك بجوجهم خصهم يكونوا. الا كان واحد فيهم وما كاينش الاخر دونك ما غتخدمش ام 2. مثلا تكون ليطاب خدامه وما يكونش او، ما تخدمش ام 2. مثلا يكون الشرط او وما تكونش ليطاب خدامه، دونك ما غتخدمش ام 2. بالنسبه لاش ا، الاش ا كتكون خدامه الا كانت ليطاب الثانيه خدامه، دونك واحد كاينه مع ليطاب نيميرو 2. هذا بالنسبه للليطاب. دونك il y a aussi des exemples de mise en équation غنشوفوهم حتى هما. دونك غنشوفو des exemples دونك ديال لا ميز اون ايكواسيون. بالنسبه لهاد ليكزومبل ديال ان غراف 7 كما كتشوف فيه 3 ايتاب، ايتاب انيسيال، ايتاب نيميرو 2، ايتاب 3، وفيه دي زاكسيون وفيه دي ترانزيسيون. دونك غنبداو بلي زيكواسيون ديال لي ترانزيسيون تي ار 1 تي ار 2 تي ار 3. بالنسبه لتي ار 1 كتساوي اكس 1 اي ام، يعني تي ار 1 كتخدم باكس 1 و ام، قلنا ليطاب اللي كاينه قبل منها مع الريسيبتيفيتي. تي ار 2 لا ميم شوز تخدم باكس 2 اللي هي ليطاب اللي كاينه قبل منها، و ا اللي هو لا كونديسيون لوجيك ديال ريسيبتيفيتي، و تي ار 3 اكس 3 اي بي. بالنسبه لي زيتاب عندنا ليطاب اكس 1، وفي هذه الحاله كما كتشوفوا راه هذه ايطاب انيسيال. داكور، هذه ايطاب انيسيال ماشي بحال لي زوتر ايطاب. بالنسبه ليطاب انيسيال الفرق اللي كاين ما بينها مع لي زوتر ايطاب هو هذه الانيسياليزاسيون. داكور، انيت دونك اللي هو واحد لو كونتاكت ديال الانيسياليزاسيون، وغنشوفوا غنهضروا عليه بار لا سويت. دونك بالنسبه لاكس 1 كتبقى قلنا نفس العلاقه اللي شفنا من قبل. دونك ديال لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ديال ليطاب، يعني كتاكتيفا الترانزيسيون كاينه قبل منها، و اكس 1 كما كتشوفوا راه كاينه قبل منها تي ار 3، ها هي كاينه قبل منها تي ار 3. بالنسبه هذا لاكتيفاسيون، بالنسبه للديزاكتيفاسيون اللي هي تي ار 1 اللي هي الترانزيسيون اللي كاينه من بعد منها اللي موراها، و بيان سور اكس 1 هو الكونتاكت دو مانتيان ديال هاد ليطاب. دونك كنقولوا تي ار 3 زائد اكس 1 تي ار 1 بار. دونك المارش هو تي ار 3، لاري هو تي ار 1 بار، والمانتيان هو اكس 1 زائد انيت، زائد اللي هو الانيسياليزاسيون. حيت كما كنعرفوا في الوقيته فاش كنشعلوا لوطومات ولا كنديروا لوطومات اون مود دو مارش. دونك في هاد لوكا كتخدم لنا ليطاب انيسيال، وفي نظركم راه ما كاينش شي حاجه اللي غتخدمها من غير البروسيسور، يعني كيعطيها واحد لاكتيفاسيون في الاول فاش يلاه كنشعلوا البروغرام. يعني في الاول فاش يلاه كندوزو لوطومات اون مود ران صافي تعطي اكتيفاسيون بحال كنعطيو واحد امبيسيون وكيحبس البروسيسور، كيعطيها واحد الامبيسيون باش تخدم، وكتبقى هي شاده المانتيان ديالها باكس 1. داكور، دونك لا ميم شوز بالنسبه لهاد الكونتاكت مانتيان غيكون كونتاكت ديال لا بروميير سكريتاسيون اللي كيعطيها البروسيسور لهاد ليطاب نيميرو 1. دونك غنهضروا عليها بار لا سويت. وباش نفهموا مزيان هاد اكس 1 دونك قلنا تقدر لاكتيفاسيون ديالها دار بانيت يعني الانيسياليزاسيون، زائد تقدر تعطي لاكتيفاسيون الا كان الكرافس في ليطاب نيميرو 3 بيدوز ليطاب نيميرو 1، يعني كتاكتيفيها ترانزيسيون تي ار 3. يعني جوج الحالات باش كنخدم هاد ليطاب الاولى كنخدم في الحاله ملي كيخدم البروغرام، وكتخدم ملي كيكون البروغرام بيرجع من ليطاب 3 بيرجع لليطاب نيميرو 1 اترافير لا ترانزيسيون تي ار 3. بالنسبه لاكس 2 دونك اكس 2 كتساوي تي ار اكس 2 كتساوي تي ار 1، يعني كتخدم المارش هي تي ار 1 ولاري هي تي ار 2. دونك ها هي المارش وها لاري وها المانتيان ديال ليطاب اكس 2. لا ميم شوز بالنسبه لليطاب 3 اكس 3 كتساوي تي ار 2، ها المارش وها لاري كيكون قلنا بار فيرمي هو تي ار 3 بار، اكس 3 اللي هو المانتيان. لي زاكسيون عندنا دو زاكسيون ا اي بي. دونك لاكسيون ا ايكالا كما كتشوفوا معاوده هنا في ليطاب جوج و 3. دونك غندير هنا كتساوي اكس 2 زائد اكس 3، يعني كتخدم مع ليطاب الثاني ومع ليطاب الثالثه. وبالنسبه لبي كتساوي اكس 3 حيت كنخدم مع ليطاب اكس 3 والزد اللي هي لا كونديسيون associée. Dans cet exemple, deux concepts sont introduits. Le premier, c'est qu'un graphe set converti en équation fait apparaître les équations des étapes et les équations des actions. Le second, c'est le concept d'initialisation. Un graphe set comporte une étape initiale qui doit être activée lors de la mise sous tension de l'automatisme. Généralement, un automate génère une impulsion d'initialisation lors de sa mise en marche lorsqu'il passe en mode run. Donc ملي كنخدموا l'automate كتعطينا واحد l'initialisation. Cette impulsion identifiée init يعني هي l'initialisation sert à activer la première étape de notre graph set en forçant l'équation de l'étape initiale à 1 lors du démarrage
de l'automate. D'accord. Donc exemple numéro 2, في لو كا فاش كيكون عندي ديفيرجونس كونفرجونس او او دونك كتبقى لا تراديكسيون لي ميم ريغل ديال لا تراديكسيون اللي شفنا ديال لي ترانزيسيون لي زيتاب اكزاكسيون دونك كيتبدل هي لو كونسيبت في لو كا فاش كيكون عندي بيان سور واحد ليكزومبل هنا كيكون عندي ايتاب كديزاكتيفا بجوج ديال لي ترانزيسيون دونك غنشوفو ليكزومبل فاش نتعاملو معاهم. بالنسبه للتي ار ان دونك تي ار ان قلنا كنخدم بليطاب اللي كاينه قبل منها اللي هي ليطاب نيميرو 1 اكس 1 فوا ام ou bien AM, la fonction logique est M. TR2, donc TR2 égale X2, étape d'activation, et X, les conditions de réceptivité. TR3 égale à X2, X2 est l'étape d'activation, et Y. بالنسبة دابا l'étape X2, دابا هاد l'étape X2 دونك بالنسبة لاكتيفاسيون ديالها ساهلة لأن كتخدم كاينة إيطاب وحدة ترانزيسيون وحدة كاينة قبل منها اللي هي تي ار ان دونك كتخدم تي ار ان ها هي تي ار ان زائد اكس 2 اللي هو الكونتاكت مانتيان ديالها كونتاكت مانتيان زائد كديزاكتيفا لان في دونك ديفيرجونس كونفيرجونس في ديفيرجونس او او دونك قلنا الجراف سيت كيدوز من بلاصه واحده دونك اون سول ترونش كي دوا ستاكتيف على فوا يعني اما ترونش اما هادي يعني الا داز الجراف سيت مع الترونش يعني راه هاد تي ار 2 هي اللي غتسكت هاد ليطاب ولا الا داز الجراف سيت في الترونش يعني تي ار 3 هي اللي غتسكت هاد ليطاب 2 يعني وحده منهم يعني هادي تي ار 2 زائد تي ار 3 ولكن في لوكا ملي حيت بغينا نديرو من بعد بغينا نديرو ترانسكريبسيون ديال هاد لي زيكواسيون اون بروغرام لادر وفي بروغرام لادر وبيا حتى في لي شيما الكتريك ما عندناش دو كونتاكت اون باراليل والانفيرس ديالهم المقلوب ديالهم ما كاينش عندنا في هاد لا ريبريزونطاسيون الكتريك دونك كنحاولوا هاد لا ريبريزونطاسيون كنلقاو دونك كتولي عندنا تي ار 2 ou TR3 égale à TR2 bar et TR3 bar. D'accord. L'équation qui se forme TR1 plus X2 et TR2 bar et TR3 bar. Donc nous avons l'exemple numéro 3 il y a la convergence en haut. Donc في هذا l'exemple l'étape numéro 9 هي اللي مختلفه على هاد لي زيتاب كاملين داكشي باش خدينا ديريكتومون غنشوفو لا ترانزيسيون ديالها. وبالنسبه لي ترانزيسيون عندنا تي ار 1 تي ار 2 تي ار 3 دونك تي ار 1 كتساوي اكس 5 يعني كاينه قبل منها اكس 5 اي لا كونديسيون لوجيك اللي هي في 20 دونك ها هي في 20. بالنسبه للتي ار 2 كتساوي اكس 8 اللي طاب كاينه قبل منها اي في 10 و في 10 هي لا كونديسيون لوجيك ديال ريسيبتيفيتي. تي ار 3 اكس 9 اي في 40 اي في 30 دونك اكس 9 في 40 في 30. بالنسبه لاكس 2 دابا كاين كما كنعرفوا في لي ريغل ديفولوسيون ديال الجرافسات بانه الا كانت عندي مثلا واحد ليطاب اللي كتكون في الاخر ديال الكونفرجنس او يعني كتجي لاكتيفاسيون اما اترافير هاد لا ترونش وكتجي اترافير لاكتيفاسيون ديال هاد الترانزيسيون تي ار 1 ou bien كتجي لاكتيفاسيون اترافير هاد لا ترونش وكدوز لو فرونشيسمون كيدار من خلال هاد تي ار 2 باش تقدر دوز لاكتيفاسيون من 8 ل 9 داكور. يعني اما درت كيجي من هنا اما كيجي من هنا يعني هاد ليطاب نيميرو 9 حتى هي كتاكتيفا اما بالتي ار 1 اما بالتي ار 2 ماشي بهم بجوج وحده فيهم. دونك كنديرو هنا اكس 9 ايكال تي ار 1 يعني لاكتيفاسيون اما بالتي ار 1 زائد تي ار 2 داكور زائد تي ار 2 وحده منهم زائد دونك لو كونتاكت مانتين ديال اكس 9 كتشدو بهاد لو كونتاكت اكس 9 والتي ار 3 هو الكونتاكت اللي كيدير ديزاكتيفاسيون ديال ليطاب وبيان ترانزيسيون كدير ديزاكتيفاسيون ديال ليطاب نيميرو 9. كندوزو ليكزومبل نيميرو 4 اللي هي ديفيرجونس او اي. دونك في هاد ليكزومبل تي ار 1 ايكال اكس 1 اي ام دونك تي ار 1 اللي باينه اكس 1 اللي هي ليطاب نيميرو 1 والام هو هي هادي هي لا ريسيبتيفيتي. تي ار 2 دونك تي ار 2 اكس 2 اي اكس دونك اكس 2 هي هادي و اكس راه هو هاد الكونديسيون دو ريسيبتيفيتي. بالنسبه لاكس 2 اللي هي ليطاب اكس 2 دونك في هاد لوكا راه دونك ليكواسيون ديالها راه لي سامبل بحال لي زيكزومبل اللي شفنا دونك عندها ايطاب قبل منها وايطاب من بعدها دونك راه عمليه سهله. دونك هاد اكس 2 كتساوي تي ار 1 اللي هي المارش و تي ار 2 بار اللي هو لاري المارش اري اكس 2 هو المانتيان. دونك ندوزو دابا الكونفرجونس ان اي. دونك بالنسبه للكونفرجونس ان اي دونك عندنا تي ار 1 ايكال اكس 5 اي اكس 8 اي في 10 اي في 20 دونك تي ار 1 هي كاينه قبل منها كما كتشوفوا كاينه قبل منها ليطاب 5 وليطاب 8
وكما كنعرفوا حنا في الكونفرجونس اون اي كنعرفوا بانه بليزيور ترونش او بيان دو ترونش او بيان بليزيور ترونش كي ساكتيف على فوا. دونك كاين بزاف ديال لي ترونش كنلقاوهم خدامين او ميم طون. يعني هنا كدير واحد لا سانكرونيزاسيون، يعني خصهم يكونوا باش يدوز كارت من ليطاب مثلا من ليطاب 5 و 8 ليطاب نيميرو 9 خاصهم هادو بجوج يخدموا. ما يمكنش الا خدمات ليطاب نيميرو 5 بوحدها راه واخا نخدم انا هاد لا كونديسيون دو سيكتيفيتي راه ما يدوزش كارت من الخمسه للتسعود. ولا ميم شوز الا خدمت مثلا هاد ليطاب 8 وما خدمتش الخمسه وبغيت ندوز للتسعود ما يمكنش، واخا نخدم هاد في 20 في 10 في 20 داكور. خص تخدم الخمسه والثمانيه بجوج، يعني كاع تسمى سانكرونيزاسيون. يعني خص تخدم الخمسه والثمانيه وخاص يخدم هادشي اللي كاين هنا اللي هو في 10 وفي 20. يعني هي اكس 5 اكس 8 خصهم يكونوا خدامين، حيت الا كانت لا كونديسيون لوجيك قلنا فونكسيون لوجيك الاي دونك المعنى ديالها ان خص يكونوا بجوج خدامين وتزاد عليهم لا كونديسيون لوجيك ديال لاكتيفاسيون ديال هاد ديال الريسيبتيفيتي اللي هي في 10 في 20. تي ار 2 دونك العمليه سهله لان كاينه ايطاب وحده كاينه قبل منها. دونك اكس 9 في 40 في 30. دونك بالنسبه لاكس 9 دونك كاين قبل منها ترانزيسيون مورا ترانزيسيون. دونك العمليه سهله. دونك المارشي تي ار 1 ولاري تي ار 2 بار. دونك تي ار 1 تي ار 2 بار والمانتيا هو اكس 9. دونك نشوفو دابا اكزامبل نيميرو 6 اللي هو تراديكسيون دو طومبوريزاتور. دونك في لوكا فاش كيكون عندي كرافسات فيه واحد طومبوريزاتور في ترانزيسيون في ريسيبتيفيتي بحال ليكزامبل ديال تي 0 اكس 1 5 سكوند، المعنى ان هذا طومبوريزاتور نيميرو 0 و اكس 1 سافو دير راه هي اللي طاب اللي كتخدم الطومبوريزاتور و 5 سكوند المعنى ديال ان الطومبوريزاتور ولا لو طومبوريزاسيون او بيان لو طون بروغرامي راه هو 5 سكوند. يعني الكرافسات ديالي الا جا ليطاب نيميرو 1 كيبقى يتسنى 5 ديال السكوند عاد كيدوز ليطاب نيميرو 2. يعني باش يدوز كرافت من الواحد للجوج المعنى انه دار لو فرونشيسمون ديال الترونسيون تي ار 1. يعني باش تخدم هاد الترونسيون تي ار 1 خاص تخدم ليطاب نيميرو 1 وخاص يخدم عندي وخاص تخدم تكمل هاد 5 ديال السكوند. ولكن باش كنعرف انا 5 ديال السكوند كنعرفها كملت بيان سور بواحد لابوبين كنستعملوها في البروغرام اللادر نسميها ام 10.0 ولا نقدر نستعمل لها ابريفياسيون نكتب مثلا تي 0 وندير هنا في تي ار 1 كتساوي اكس 1 هو ليطاب داكتيفاسيون اي ام 10.0. في هاد لوكا الا استعملت لابوبين ديال الطومبوريزاتور تي 0 استعملت لابوبين ديالو يعني الريزولتا ديال لو طومبوريزاسيون اللي هي ام 10. دونك حتى كيكمل الطومبوريزاتور واخا تخدم اكس 1 خاص تيكمل الطومبوريزاتور عادي يدوز غير من ليطاب 1 ليطاب 2. نقدر نكتب انا ديريكتومون تي 0 يعني حتى يخدم هاد الطومبوريزاتور عاد كيدوز غير من ليطاب 1 ليطاب 2. في البروغرام انا اكزومبل راه الي تري سامبل دونك ديال لا بروغراماسيون اون لادر تي ار 1 دونك تي ار 1 هاد لابوبين تي ار 1 ها هي كتساوي اكس 1 اي ام 10.0 ها هي اكس 1 اللي هو قلنا دونك لا كونديسيون داكتيفاسيون و ام 10.0 راه هي لابوبين ديال الطومب اللي جايه من الطومبوريزاتور تي 0. والطومبوريزاتور كما كتشوفوا قلنا الطومبوريزاتور دونك النمره ديال الطومبوريزاتور تي 0 ها هي النيميرو ديال الطومبوريزاتور تي 0 وكيخدم بليطاب اكس 1. دونك ها هي ليطاب اكس 1 الا كتخدمو دونك عندها ادريس ميموار وكيسكت هاد الطومبوريزاتور الا كمل لو طون طومبوريزاسيون كيدار الا كمل لو طون طومبوريزاسيون دونك كيدوز كرافسات ليطاب نيميرو 2 وليطاب نيميرو 2 هي اللي غدير روميز ا زيرو ديال الطومبوريزاتور داكور اللي هي اكس 2. دونك كنستعملوها دونك هي كوم انفورماسيون ديال لا روميز ا زيرو ديال الطومبوريزاتور اس سيفرز اللي هو الطومبوريزاتور تي 0.